الدقيقة اللي كيحاولوا المدربين انهم يعطيو واحد الاضافه، نفس جديد للاعبين، ولكن كيبقى رمزي هو الربان ديال الطائره. ونتمنى انه رمزي يتوفق يوم غد انه يدخل بواحد التشكيلة اللي تعطي فريق الوداد الرياضي وتسجل اهداف. donc كيبقى التساؤل، سي اسمح لنا سي محمد، لانه معنا اطار وطني وحنا خصنا الجماهير، لانه اليوم معنا بوجمعه قصاب، لاعب صراحة بدل يعني عطى الكثير لفريق الوداد الرياضي، وهذا نهار كبير انا حضرنا على ذلك وشفنا كاع les matchs تقريبا. من انت تتمارس في النادي من 1984 حتى 2003، سنوات راه كنتي خصوصا كاس العرش النهائي اللي اخر كاس مع الوداد باربعة القاب، اربعة كؤوس، اخرها هو كاس العرش، اعتقد لقبين البطوله، فزتي مع كاس الكؤوس مع اوسكار فيلون الله يرحمه في 2002، كان ديك الساعة نصر الدين الدولالي اللي تتمناو ليه الشفاء ان شاء الله. اذا المسار ديالك متميز وكبير في النادي الغالي الوداد الرياضي البيضاوي. جاورت الاضافه، جاورت ثلاثة الاجيال. بطبيعة الحال الاول تبارك الله اللي عطاني واحد المشعل، جيل ذهبي، جيل اللي كتدخل في remplaçant ديال كندخل مع فخر الدين، كنلعب انا وفخر الدين ماشي مشكل، ولكن راه كاين شي لقاءات اللي لعبت انا وياه، ولكن تبارك الله واحد ال génération اي لاعب كان كيتمنى يلعب. ديال الباندا في الركبة، ديال كنتي مصاب في الركبة اليسرى ولا اليمنى، ولا كنتي كدير بحال عزيز البودري في الاخر ديال المسار ديالك؟ لا ما كنديرها عزيز انا، لا حيت كان المدرب انا كيقلب لهم كيوهم انا كيديروها. لا توعدت انا صافي كنديرها، ما هذيك ما الحمد لله راه حنا دوزنا. صراحة انا تقريبا شاهدت جميع المباريات ديالك الحمد لله الحمد لله، وتبعتك من الاول حتى الاخير. كل ما اقول شهادة حق انك لاعب مثالي، لاعب عطيتي النادي بالاخلاص ديالك، بالوفاء ديالك، بالطيبوبه ديالك، باللعب ديالك، بالسخاء ديالك، وهذه شهادة اعتز بها، والاسرة الوداديه خصها تعتز بهذه الاسطورة ديال واحد اللي خدم الكثير الوداد. بالله العظيم الا ملي كنمشي لحد اليوم الان لحد هذا النهار كنتم غادي في الطريق في الشارع في هذا، كنتلاقى مع الناس كيسلموا عليا بكل هذا باحترام وكيشكروني كيخرجنا، راه هذا هو الربح.